سلام تعنا بالله إنه دامورا شو جمير الله زينا دامورا شو أبا زتفلالي كبابتات تقراي بحيل زتقففو منا أسيدك تقراي ناب إيرترا تساني ناب زنبها الكبابي يوسدو مهلهم ترقاقي صوم وجله وحات بتدقا قامي بوانقاتات انجليزينيان تقرينيان زهبهم زلو مجلستات زي السانيون فتصم زتفلاليو مخانو من نبزحات تقارو مزراربي كوين اللوم بانجليزينيا خالي بتقرينيا خالي نمن تاي نغفا برس زتبحال لسان شعبيام ابتقراي صمدو زقاومو تقارو يباررو مهلاو من إذا تجبار كأسالي مخانون علاوي غيرو زيومن كالوت زيناتاتهم حيزلكم قريبا له زينا بزرزر أبا زتفلالي كبابتات تقراي بحيل استقففو من أسيدك تقراي ناب إيرترا تساني ناب زبها الكبابي وسدو مهلاوم ترقاقي صلوم ومنات من جتاتنا خمس حبرو لنام أبزح زوان عملا تقراي بحيل زقففو زلو من أسي أبا زحالفو عامتات أربنيوش جنبار زبهالو عطقات يسلطنلو نابز نبرا كباب تساني زركب مأخل مسلطني إيرترا توسيدو ملوم توم زي تقففو من أسي بليتي سلستو وسدو نابي يخدو مهلاوم كم زي فلطن أبي إيرترا تساني مهلاوم مسرقا قسوقنا ناب حيالو چنكي تحيلو مهلاوم من جتات حبيروم وجله وحات بتدقاقامي بقانقاتات انجليزينيان تقرينيان زهبهم زلوم مجلستات فتصم زي السانيين زتفلاليين مخانهم نبزحات مزراربي كوين اللوم وجله وحات بقانقات تقرينيا أبزوهم مجلستات فتصمي قبرنايون ورس ألات إيو زولو فتات ملاش كم زهب تفلطيهم نابنت حلافيت بيت صحفة تقجله ويزورو فتلو ورق مالت منجرنم أب تقراي قفا يلن نحنا نمن إسي تقراي أأمين إنا نقادلو زلنا مبالن بستفلاليو أب تقراي زلو ميدياتات تقالحيو ويزورو من جورنا بقانقا تقرينيا أي قففنان انتبلاون أب كاب بيت صحفتن زوصن حبرت أوروبا قفات أتقبلو يلو نزوص أو مجلسي بقانقا إنجليزينيا أبزتوها بملاش دما أب تقراي قفا يكايدو مهلاوم عمل كتنين بتقرينيا أي قففنان بإنجليزينيا جن جاني الناس نقفف لنا إلكا زي الرخبو مجلسات موسى من متلال نعقت زبدو دون قرنام زبلو وقنات أب زتفلالو ميدياتات نناي بعلوم رئيتو يهولو بخل وقن بيروس أتتات قراين بيت صحفات قجله وحاتن أي قففنان إلوم بتقرينيا بقلسي انتخحادون مرحتي أرثوذكس تقراي زخونو أبوتات جن أب تقراي زفتصم زلو قفا مناسي أبياتا كريستيانات تقراي كي يعصواه يسقو مهلاوم بدمصهم يسمع اللوم هاي لبل تتنقق لبل سوي يدلي حماقيو أبزر خلتمعات نريد زلنا أبزر خلتمعات زي اللي قبرا زلنا أبزر خلتمعات زكنا وانا الله وصرح نريد لنا لا بيت كريستيان عين تزغن لا بيت كريستيان مبرات تزغن يا ريداويان أبو إنو حديقون بيتصل حديقون كمهارو المسؤول لك أما زامورت هاي قبر لنا نريد لنا عين سمع لكم يفهم هذا سمع لنا عين هم زي القبر سبات زيابير اللي نهباتو آمين بلو بيت كريستيان كي تقصي اسكي أجهم زيابير مساخاتهم يخون بمال كجمرو نابزي نمن أسي قصكم غيركم زلكم دما أنتم قففتي إدكم سبسو بلكم دلي مخنياتو من أسي نبزح نقر سرح يدلي يوم نموت رح يكونن نلمعات وني دلي يوم ننسات وني دلي يوم نصبو صرحة وني دلي يوم دكنا علش ناسي إنا يوم نابي كيدنوم تبل الناس نفس الدات كيدهم تقوينهم كي قففو نابي كيدهم تبل الناس أبقزا تعاسيهم تقوينهم كي قففو سرحة تقوينو قريسو تبل الناس يلن تقوينو كي قفف
ተተገፊፍ ከመዋይል ይምንጠልሙ አብዘል ለዋሃላዋት ውን ይስእን ወላዲት ይበኪ ወላዲ ይበኪ ይሐዝን ይብል ዓደላትኒ ኩናት ዘይበት ከላ ገፊፋ ተጋድል ካብ ቅዱስ ምህለላ ዝብል ኣብ ማሕበራዊ ገጽ ማለት ኣብ ፌስቡክ ዝተጠቅዐ ግጥም ድማ ካብ ትማሊ ጀሚሩ መዘራረብ ዘኣባ ኮይናሎ ኣብ መወዳእታ ናቕፋ ፕረስ ዝተባሃለ ልሳን ሻዕብያ ኣብ ትግራይ ጽምዶ ዝቃወሙ ተጋሩ ይባረሩ ምህላዎምን እዚ ተግባር ቀጻሊ ምዃኑን ዕላው ገይሩ ልሳነ ኤርትራ ናቕፋ ፕረስ ሰበስልጣን ትግራይ ዝነበሩ ተጋዳላይ ተወልደ ዕንበብን ተጋዳላይ ኢሳያስ ታደሰን ኣብ ትግራይ ጽምዶ ጉጅለ ህወሓትን ሻዕብያን ብምቅዋሞም ከም ዝተባረሩ ዕላዊ ገይረሎም በተደጋጋሚ ብጸረ ህዝቢ ውሳነታት ጉጅለ ህወሓት ሕጉስ ምዃኑ ዝገልጽን መምርሕታት ንጉጅለ ህወሓት ብግልጺ ዘውርድን ናቕፋ ፕረስ ሕዙውን ኣብ ትግራይ ጽምዶ ዝቃወም ትግራዋይ ካብ ስልጣኑ ክወርድ ካብ ዓዱውን ክባረር እዩ ብምባል ዕላዊ ገይረሎ ብዙሓት ፖለቲከኛታት ትግራይ ምሁራን ትግራይ ሕዚ ኣብ ትሕቲ መሪሕነት ሻዕብያ ሙዳቓ ብተደጋጋሚ ይገልጹ እዮም ዝኸበርኩም ተመልከቲ ዳሞራ ሾው ንሎሚ ዘዳለኹልኩም ዜናታት እምበኣር እዚኦም እዮም ነይሮም